السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو رقم 4 بارتي 4 من سلسلة شروحات المادة ديال ROI Relation Économique Internationale الخاصة بالسمستر 5 ديال الأوبسيون إيكونومي وأوبسيون إيكونومي جيستيون اللي كيقراو هذا الموديل هذا. D'abord, غنشوفوا la deuxième théorie pour les théories traditionnelles de la commerce international. في الفيديو الماضي شفنا la théorie ديال les avantages absolus ديال آدم سميث، واللي عرفنا فيها باللي آدم سميث تيقول لنا بأن هادوك لي بيي اللي عندهم les avantages absolus في واحد لو برودوي، يعني كي نجيو بواحد لو كو انفيريور بارابور aux autres pays عندهم l'intérêt باش يديروا لا سبيسياليزاسيون في لا برودكسيون اي ليكسبورطاسيون ديال هذوك لي بيان. مي عرفنا بان كاين واحد ليميت في لا تيوري ديال ادم سميث اللي هي بان هذوك لي بي اللي ما عندهمش واحد لافونتاج absolu des produits doit exclure, ne doit pas participer au commerce international. Donc, pour cela, David Ricardo, جابنا la théorie ديالو هي la théorie des avantages اللي تيقول لنا بان هاد لي بي هادو واخا ما عندهمش افونتاج ابسولي ممكن انهم يشاركوا في الكوميرس انترناسيونال. Donc, selon Ricardo, chaque pays a intérêt à se spécialiser dans la production des biens pour lequel il a un avantage comparatif ou avantage relatif. يعني pour Ricardo أي دولة ممكن أنها تشارك في الإيكونومي في الكوميرس انترناسيونال، يعني ممكن أنها تكون عندها واحد لا سبيسياليزاسيون في لا برودكسيون والاكسبورطاسيون ديال واحد لو بيان اللي عندها فيه افونتاج كومباراتيف. Donc pour David Ricardo, chaque pays doit spécialiser dans la production et l'exportation des biens dont elle dispose des avantages comparatifs. يعني pour Ricardo هذوك الدول اللي عندهم افونتاج كومباراتيف في واحد لو بيان ممكن انهم يتخصصوا في الانتاج والتصدير ديال هذا لو بيان هذا. شنو كنعنيو بلافونتاج كومباراتيف؟ C'est-à-dire dans la production des biens dont le coût d'opportunité est inférieur à celui des autres pays. يعني هادوك لي بيان قلنا دافيد ادم سميث كيقارن لي كو دو برودكسيون، مي دافيد ريكاردو كيقارن لو كو دوبورتينيتي لي كو دوبورتينيتي. دونك سيتادير هادوك لي بيي اللي عندهم لو كو دوبورتينيتي في واحد لو بيان انفيريور ou d'autres pays doivent spécialiser dans la production et l'exportation de هذا bien هذا. Donc, شنو هو le coût d'opportunité? Le coût d'opportunité ديال واحد le bien X par exemple. Le coût d'opportunité d'un bien X est la quantité du bien Y que l'État doit abandonner pour produire une unité supplémentaire du bien X. Par exemple, عندنا واحد le pays اللي كتنتج لينا دو بيان، كتنتج لنا واحد لو بيان اكس واحد لو بيان اكغيك. دونك باغ اكزومبل ان لو بيان اكغيك كيطلع عليه بواحد التكلفه كبيره. دونك شنو كدير هاد ليطا؟ يعني خاصها تخلى على الانتاج ديال اكغيك وتركز على الانتاج دو اكس. دونك هنا كتحسب لنا لو كو دوبورتينيتي، يعني شحال ممكن انها تستافد ديال التكاليف الا تخلات على لو بيان اكغيك في الانتاج ديال اكس. يعني لو كو دوبورتينيتي ملي كنحسبوها اشنو كتعطينا ديك النتيجه؟ كتعطينا ديك كونتيتي ديك الكميه ديال اكغيك اللي خصنا نتخلاو على الانتاج ديالها باش ننتجوا واحد الانيتي سيبليمونتير ديال الاكس. باش نشرح لكم اكثر، دونك نتصوروا مثلا عندنا واحد الانتربريز اللي كتنتج دو برودوي، كتنتج مثلا لي زورديناتور، المهم نقولوا كتنزل لنا لي زورديناتور يعني لي بي سي، وكتنزل لنا مثلا لي تليفون موبيل لي تيلي. دونك واحد البي سي كيطلع ليها مثلا بواحد التكلفه ديال 4000 درهم.
والتليفون باغ اكزومبل كيطلع عليه بتكلفه ديال 1000 درهم. هذا واحد التليفون. دونك مثلا هاد لي تليفون هذاك الشيفر دافير ديالهم ناقص شي شويه، ما كتربحش فيهم هاد لونتربريز. باغ كونطخ انا لي بيسي كتربح منهم. دونك هي هاد لونتربريز هذا مثلا بغات تشوف لو كو دوبورتونيتي. دابا هي الا تخلات على الانتاج ديال لي تليفون، شحال ممكن انها تنتج ديال لي بيسي بواحد التليفون واحد. دونك نحسبوا لو كو دوبورتونيتي دو بيسي، لو كو دوبورتونيتي ديال لي بيسي اللي قلنا شنو كيساوي، هو لا كونتيتي ديال لي تيليفون اللي خصها تخلي عليها هاد لونتربريز باش تقدر تزيد واحد لونيتي سيبليمونتير ديال لي بيسي. دونك اشنو قلنا كنديرو، كنشدو هادي يعني كنشدو 1000 يعني الكو ديال لي تيليفون كنقسمو على لي كو ديال سميتو. دونك هاد كيعطيني 0.25. دونك عفوا قلبتهم. المهم كنشدو لو كو ديال لي بيسي، قلنا لا كونتيتي ديال لي تيليفون اللي خصها تخلى عليها باش تزيد واحد لونيتي سيبليمونتير ديال لي بيسي. دونك تنشدو التكلفه ديال واحد لي بيسي كنقسموها على التكلفه ديال لي كتعطينا 4. شنو كتعني هاد 4؟ كتعني هاد 4 بان هاد لونتربريز خاصها تخلى على الانتاج ديال 4 لي تيليفون باش تقدر تنتج واحد لي بيسي سيبليمونتير. دونك هذا هو لو كود دوبورتينيتي. دابا خليكم من هذا الشيء، انا غير باش نشرح لكم لو كود دوبورتينيتي. المهم هنا عندنا هو ليكزومبل ديالنا ديال لي زافونتاج كومباراتيف. On prend l'exemple suivant pour expliquer cette théorie de Ricardo. نشدو واحد ليكزومبل اللي هو ديال دو بيي، عندنا لونجلتير وعندنا لو بورتوغال. هنا عندنا دو بيان، عندنا لو فان وعندنا لو دراب. دونك نبداو دونك باش نكسبليك ليكم مزيان هاد لا تيوري باش تفهموا اكثر. قلنا عندنا دو بيي، عندنا لونجلتير اي لو بورتوغال. دونك عندنا دو بيان اللي هما لو فان لو دراب. نشوفوا لو فان. لو فان لونجلتير كتنتجو ب 120 اور دو ترافاي، لو بورتوغال كتنتجو ب 80 اور دو ترافاي. دونك على حساب لا تيوري ديال ادم سميث ديال لافونتاج كومباراتيف غنلاحظوا بان البرتغال عندها افونتاج ابسولي في لو فان. البرتغال عندها افونتاج ابسولي. علاش؟ لان البرتغال كتنتج بواحد التكلفه اقل من لونجلتير. هذا على حساب لا تيوري ديال ادم سميث. يعني البرتغال اللي خصها تتخصص في الانتاج والتصدير ديال لو فان. نشوفوا لو دراب. لو دراب لونجلتير كتنتجو ب 100 او لو بورتوغال كتنتجو ب 90. دابا على حساب لافونتاج ابسولي ديال ادم سميث، لو بورتوغال عندها افونتاج ابسولي في لو دراب. هذا على حساب ادم سميث. دونك على حساب لا تيور ديال ادم سميث، لو بورتوغال خاصها تخصص في لو فان وتخصص لو دراب لان كتنتجو بواحد التكاليف اقل من لونجلتير. دونك لونجلتير doit exclure de commerce international. L'Angleterre ne doit pas participer au commerce international. l'Angleterre ما خصها تشارك في التجاره الدوليه. علاش؟ لان التكاليف عندها طالعه بزاف مقارنه بالبرتغال. البرتغال هي اللي خصها تصاب هذا على حساب لا تيوري ديال ادم سميث ديال لي زافونتاج ابسولي. دونك هنا لا برودكسيون مونديال، هنا في لا برودكسيون مونديال هادشي افون لا تيوري ديال ادم دافيد ريكاردو، قبل ما نطبقوا لا تيوري ديال دافيد ريكاردو. هنايا قبل كانت لونغلتير كتنتج لو فان وحتى البرتغال كتنتج الماء. يعني البرودكسيون مونديال هو دو زينيتي. راه لونغلتير كتنتج لو فان حتى البرتغال كتنتج الماء. اوسي بور لو دراب، لونغلتير كتنتج لو دراب وحتى البرتغال كتنتج الماء. يعني كاين دو زينيتي ديال لو دراب. دونك التوتال ديال لي زور دو ترافاي اللي كتضيع لونغلتير في الانتاج ديال هاد لي دو برودوي هو 220 اور. باغ كونطخ البرتغال ب 170 اور. دونك هادشي مفهوم. دابا شنو قلنا؟ شنو كنديرو؟ يعني دابا
pour David Ricardo, كنحسبوا le coût d'opportunité. Le coût d'opportunité ديال chaque bien pour chaque pays. Le coût d'opportunité pour chaque bien pour chaque pays. Donc, donc selon la théorie de Smith, Adam Smith, l'Angleterre devrait tout simplement être exclue du commerce international, puisqu'il ne dispose d'aucun avantage absolu. الحساب النظري ديال سميث راه خاص لونجلتير ما تشارك في التجاره الدوليه. علاش؟ شوفوا 120 100 والبرتغال 80 90. واش راه في لو فان لو دراب لافونتاج ابسولي عند البرتغال. Cependant, Ricardo montre le contraire en calculant le coût d'opportunité pour chaque bien et pour chaque pays. Donc, David Ricardo montre le contraire. يقول لك بأن l'Angleterre ممكن أن تشارك في الكوميتي انترناسيونال عن طريق لو كالكيل ديال لي كو دوبورتينيتي. دونك نحسبوا لي كو دوبورتينيتي. قلنا بأن لو كو دوبورتينيتي مثلا نبداو بلونجلتير. نبداو بالانجلتير نحسبوا لي كو دوبورتينيتي. شنو هو؟ نبداو بلو 20 بشاك بيان. نبداو بلو 20 هو الاول. لو كو دوبورتينيتي دو 20. لو كو دوبورتينيتي دو 20 قلنا هو لا كونتيتي ديال لو دراب اللي خاص لونجلتير تخلى عليها باش تزيد واحد لونيتي سيبليمونتير ديال لو 20. دونك انا غنشدو 120 نقسموها على 100. دونك نحسب لو كو دوبورتينيتي دو 20 كنشد هاد لي زور دو طرافاي ديال لو 20 كنقسمهم على لي دراب. دونك كتعطيني 1.2. ها هي 120 مقسوم على 100 كتعطيني 1.2. بغينا نحسبو لو كو دوبورتينيتي pour le drap. Pour le drap, l'axe, la quantité de vin que l'Angleterre doit renoncer pour produire une unité supplémentaire de drap. يعني شحال الكمية ديال le vin اللي خصها تخلي عليها l'Angleterre باش تقدر تزيد واحد l'unité supplémentaire ديال le vin. Donc نشدو 100 تكلفة ديال le drap نقسموها على 120 تكلفة ديال le vin. Donc كتعطيني 0.83. دونك ها هي. اش كتعني هاد 1.2؟ كتعني ان الانجلتير خصها تخلى على 1.2 دراب باش تقدر تزيد باش تقدر تنتج واحد لو فان سيبليمونتير. تخلى على 1.2 دراب باش تقدر تزيد واحد لونيتي سيبليمونتير ديال لو فان. باغ كونطخ ان هادي لو كو دوبورتينيتي دو دراب هي لا كونتيتي ديال le vin اللي خاص l'Angleterre تخلى عليها doit renoncer pour obtenir une unité supplémentaire ديال le vin. دونك هنا كنشوفوا التكاليف. ابخي نحسبوا pour la Portugal. Pour la Portugal la même chose. نحسبوا le coût d'opportunité ديال le vin اللي هو 80 مقسوم على 90 كتعطينا 0.88. هي لو كود دوبورتينيتي ديال لو دراب لا ميم شوز هي 80 كنقسموها على 80 كتعطيني 1.125. دونك هنايا هادشي الحساب هذا. دونك هنا 0.88 1.125. دونك شنو كيعطينا هاد الكالكيل هذا؟ نبداو بلونجلتير. يعني pour obtenir une unité supplémentaire de 20 هذه الأولى عطاتنا 1.2. pour produire une unité supplémentaire de 20 l'Angleterre doit renoncer à 1.2 unité de drap باش تقدر تزيد واحد لونيتي سيبليمونتير ديال لو 20 l'Angleterre خصها تخلي على 1.2 من لو دراب. هاد 0.2 ماني شنو كتعني pour produire une unité supplémentaire de drap l'Angleterre doit renoncer à 0.83 de drap. Donc, pour produire une unité supplémentaire de vin, le Portugal doit renoncer à 0.88 de drap. هاد 1.125 شنو كتعني pour le Portugal؟ كتعني أن le Portugal pour produire une unité supplémentaire de drap, le Portugal doit renoncer à 1.125 de vin. Donc هذا هو هاد الجيستيفيكاسيون ديال هاد لي كالكول هادو. Donc les chiffres de ce tableau indiquent
l'Angleterre doit renoncer à 1,2 unités de drape pour produire une unité supplémentaire de vin, alors que le Portugal doit renoncer à seulement 1,2 à 88. Je vous le drape. Je fais le vin. Je fais le vin. كنلاحظوا pour le vin أن البرتغال خاصها تخلي على 1.2 ديال لو دراب باش تقدر تنتج واحد لو فان، والبرتغال خاصها تخلي على 0.88 ديال لو دراب باش تقدر تنتج واحد لو فان. شنو كتلاحظوا؟ كنلاحظوا بأن البرتغال عندها لو كو دوبورتينيتي انفيريور أو لونجلتير. لونجلتير عندها أكبر من البرتغال. باغ كونطخ إلا شفنا لو دراب كنلقاو أن البرتغال اللي عندها أكبر، البرتغال اللي عندها أكبر. دونك هنا le coût d'opportunité du vin en Angleterre est supérieur au coût d'opportunité du vin au Portugal. Le Portugal doit renoncer à 1,125 unités de vin pour produire un unité supplémentaire de drape, alors que l'Angleterre doit renoncer à 0,83 seulement. Donc le coût d'opportunité de drape au Portugal est supérieur au coût d'opportunité de drape à l'Angleterre. وشنو كتقول لنا لا تيوري ديال لي زافونتاج كومباراتيف ديال ديفيد ريكاردو؟ كيقول لنا ان لي بي اللي عندها لو كو دوبورتينيتي انفيريور في واحد لو بيان من لي زوتر بيي هي اللي خاصها تخصص في داك لو بيان. دونك الا جينا نشوفوا لو فان كنلاحظوا بان لو كو دوبورتينيتي ديال لو برتغال اصغر من لو كو دوبورتينيتي ديال لونجلتير. دونك على حساب لا تيوري دي زافونتاج كومباراتيف، شكون اللي عنده لي زافونتاج كومباراتيف في لو فان؟ اللي عنده زافونتاج كومباراتيف في لو فان هي لو برتغال، عندها افونتاج، هي اللي عندها افونتاج. باغ كونطخ في لو دراب كنلاحظوا بان لونجلتير عندها لو كو دوبورتينيتي انفيريور برتغال. دونك شكون اللي عنده لافونتاج؟ لافونتاج عند لونجلتير. دونك شنو كيعني هذا؟ كيعني شكون اللي عنده لي زافونتاج كومباراتيف في لو دراب؟ هما لو برتغال. لو فان هو لو برتغال، شكون عندها في لو دراب؟ لونجلتير. دونك شكون اللي خاصو يتخصص في الانتاج ديال لو فان؟ هو البرتغال. شكون اللي خاصو يتخصص في الانتاج ديال لو دراب؟ هو لونجلتير. دونك يعني ان لونجلتير خاصها تخلى على الانتاج ديال لو فان، والبرتغال خاصها تخلى على الانتاج ديال لو دراب. دونك البرتغال خاصها تخصص في لو فان وتخلى على لو دراب، ولونجلتير خاصها تخصص في لو دراب وتخلى على لو فان. علاش؟ لان لو كود دوبورتينيتي ديال لو فان بالنسبه للبرتغال اقل من لونجلتير، ولو كود دوبورتينيتي ديال لونجلتير بالنسبه لو دراب اقل من لو برتغال. دونك l'Angleterre peut renoncer à la production de vin et doit spécialiser à la production de drape لأنها عندها le code d'opportunité قليلة في le drape. Le Portugal peut renoncer à la production de drape et doit spécialiser à la production de vin. l'Angleterre ستتخلى على الإنتاج ديال البرتغال الإنتاج ديال لو دراب وتخصص في لو فان. دونك هذا هي الكونكليزيون اللي خرجنا بها دابا يعني من خلال دابا خرجنا الطابلو بحال هكا. يعني ها هي لونجلتير ما بقاش كتنتج لو فان، كتنتج غير لو دراب، والبرتغال ما بقاش كتنتج لو دراب، كتنتج غير لو فان لان عندها افونتاج في لو فان، ولونجلتير عندها افونتاج في لو دراب. دابا نرجعوا للطابلو الاول. هاد الطابلو الاول هادي صافي تخليت على هذا، ما بقاش كتنتجو، حتى هادي تخليت على هذا، يعني عاد بقات تنتج غير لو دراب. ها لونجلتير راه كتنتجو ب 100، ها هو، ولو فان راه كتنتجو البرتغال ب 80. هادشي اللي كتنتجو. يعني ها وشحال ديال الطوطال ديال لي زوغ اللي كتخدم لونجلتير؟ كتخدم 220. باغ كونطخ ان البرتغال كتخدم 100، كتخدم 170. داك غيبقاو نفس لي كونتيتي هادو. شنو قلنا في الاول؟ قلنا في الاول ان كانوا كيتنتجو قبل السبيسياليزاسيون كينتجو دو برودوي دو زونيتي. راه لونجلتير كتنتج لو فان وحتى البرتغال تنتج بها، يعني لا برودكسيون مونديال راه فيه دو زونيتي، واحد الانيتي كتنتجها لونجلتير وواحد الانيتي كتنتجها البرتغال. وبالنسبه لا برودكسيون مونديال ديال لو دراب راه لونجلتير كتنتج لو دراب حتى البرتغال كتنتج لو، يعني كندوز هادشي راه افون لا سبيسياليزاسيون. ابخي لا سبيسياليزاسيون قلنا ان لونجلتير تخلت على لو فان والبرتغال تخلت
على لو دراب. إلا جينا قلنا التكلفة اللي دونك التكلفة ديال واحد لينيتي ديال لو دراب هو 100 بوغ لونجلتير، وهي راه تخلات على لو 20 مابقاتش كنتجو، ولكن هاد لي زور دو طرافاي راه بقاو هما. دونك خصنا نحسبو دابا لا برودكسيون اللي غادي تنتج لونجلتير الا استعملت هاد لي زور هادو، هاد لي زور توتال. دونك شنو كنديرو؟ كنشدو لي زور توتال اللي هما 220 كنقسمو على لا برودكسيون ديال واحد لينيتي وحده، لو كو دو برودكسيون ديال واحد لينيتي وحده اللي هو 100. دونك شحال كيعطيني؟ كيعطيني 2.2. دابا البرتغال غتبقى تنتج 2.2 من لو دراب، راه كتنتج في الاول غير انيتي وحده. دابا راه هي تخلات على لو 20، يعني داك التكاليف داكشي اللي غتستافد من لو كو دوبورتينيتي، ديك التكلفه اللي كانت كتضيع في لو 20 غتستغلها في الانتاج ديال لو دراب. دونك شحال ولي كتنتج؟ كتولي كتنتج 2.2 انيتي ديال لو دراب، هذاك لو كو توتال اللي كانت ديك الساعات كتضيع بديك لي زور توتال اللي كانت كتضيع. دونك يعني شنو؟ يعني لا برودكسيون مونديال، لان شكون اللي كيتخصص في لو دراب؟ غير لونجلتير بوحدها. دونك لا برودكسيون مونديال غتولي 2.1 انيتي دو دراب كونتر 2 افون، لان من قبل كانت لونجلتير كتنتج واحد والبرتغال كتنتج واحد، كان 2 زينيتي. دابا لونجلتير راه تخلات على لو 20، بقات كتنتج غير لو دراب. دونك هاد 220 اللي كانت ديال التكاليف غتستغلها في الانتاج ديال لو دراب. دونك هادشي يؤدي ان لا برودكسيون ديال لونجلتير في لو دراب غتزاد تولي 2.2، وهو الانتاج لا برودكسيون مونديال. غنشوفوا دابا بوغ لو البرتغال كتنتج لو 20 و لو دراب. دابا راه تخلت على الانتاج ديال لو دراب ولات كتنتج غير لو 20. دونك غنشوفوا شحال ديال لا برودكسيون ديال لو دراب ديال لو 20 اللي غتنتج لو البرتغال بهاد 170 التكلفه اللي كتنتج بها دو بيان، لان تخلت على لو دراب. دابا نشوفوا هاد لو كو دوبورتينيتي اللي غتستافد منه، غتستافد من لو كو دوبورتينيتي. دونك كنشدو 170 كنقسموها على 80، دونك كتعطيني 2.125. دونك يعني لا برودكسيون مونديال البرتغال غتولي تنتج 2.125 انيتي ديال لو 20 كونتر 2 من افون، لان من قبل كانت انجلترا كتنتج واحد انيتي دو 20 والبرتغال واحد انيتي دو 20. دونك غادي يوليو 2 انيتي دو، غيولي 2.125، لان البرتغال غتخصص في لو 20 فقط اللي تخلت على لو دراب. دونك غتستافد من هذوك التكاليف اللي كانت كتضيع في لو دراب في الانتاج لو 20، وحتى لونجلترا غادي تستافد من دوك التكاليف اللي كانت كتضيع في لو 20 و في لو دراب. دونك هادشي يؤدي الى الزياده ديال لا برودكسيون ديال لونجلترا في لو دراب ولا برودكسيون ديال لو البرتغال في لو 20. دونك يعني شنو؟ l'augmentation de la production mondiale. Donc هنايا l'Angleterre doit spécialiser à la production de vin. Par contre, le Portugal doit spécialiser à la production du vin. D'abord, deux effets pour la tuerie de Ricardo. La tuerie de Ricardo a deux effets. أول effet, intégrer les pays n'ont pas un avantage absolu au commerce international. Donc les pays اللي قال لهم ادم سميث ما يمكنش يشاركوا في الكوميرس انترناسيونال لان ما عندوش افونتاج ابسولي، دافيد ريكاردو دار لهم لانتيغراسيون، يعني هاد لي بي هادو ممكن يشاركوا في الكوميرس انترناسيونال باغ لا تيوري دي افونتاج ابسولي كومباراتيف عفوا ديال دافيد ريكاردو. اوسي لي في الثاني هو لوغمونطاسيون دو لا برودكسيون مونديال. كيف ما شفنا يعني كانت كل دوله كتخصص في واحد جوج ديال الدول كينتجوا نفس البرودوي، علاش حنا ما كل دوله تستافد من ديك التكاليف اللي كتضيع في واحد لو برودوي في انتاج لو برودوي الاخر. دونك هادشي يدير لنا اش لا سبيسياليزاسيون، يعني كل دوله كتخصص في واحد البرودوي، وهادشي يدير لنا لاغومونطاسيون ديال لا برودكسيون مونديال، لان هذاك الشيء اللي كنا كنضيعوا في واحد لو بيان اللي ما كنربحوا فيه والو نستغلوه في الانتاج واحد لو بيان اللي التكاليف ديالو قليله، دونك كتكون لا برودكسيون اكثر. دونك هذا هو لا كونكلوزيون ديال لا تيوري ديال ديزافونتاج كومباراتيف ديال دافيد ريكاردو. دابا غنشوفوا واحد لي دو زيتود اللي داروهم كل من ماكدوغال اي بالاسا بور فيريفي لا فاليديتي دو لا تيوري ريكارديان. دونك جوج ديال لي زيكونوميست اللي هما ماكدوغال اي بالاسا داروا دي زيتود بين لامريك و الغروند بريطانيا باش يفيريفيو ان لا تيوري ديال دافيد ريكاردو راه بصح كاينه، لا كونفيرماسيون ديال لا تيوري دافيد ريكاردو. دونك
نبداو اول حاجه بلا تيوري ديال ماكدوغال. نبداو بلا تيوري ديال ماكدوغال باش تفهموا هذا الشيء مزيان. ماكدوغال شنو دار؟ ماكدوغال دار لينا واحد سميتو واحد ليتود ديال étude sur 25 secteurs d'industrie في USA en Grande-Bretagne. 25 secteurs يعني 25 قطاع صناعي في امريكا وبريطانيا. درنا واحد لا كومباريزون بيناتهم. شنو راح قررنا في الاول؟ قرر لنا لو طو دو سالير يعني لو ويج، وسماه لو ويج طوبل في لو ويج في لو غراند بريطان وفي لو ويج في اليو اس اي. شنو خرج ليه؟ تلقى بان لو ويج لي سالير لو طو دو سالير في اليو اس اي اكبر من لو طو دو سالير في لو غراند بريطان في هاد لي 5 اندستري. تلقى انه اكبر منه بدو فوا كبر. يعني ان اللي شفنا هاد لو رابور لقاو ان لو رابور ديال لي سالير في اليو اس اي مقسوم على لو غراند بريطانيا. لو رابور ديال لي سالير في امريكا وبريطانيا هو اكبر من 2. يعني ان هادوك لي زوفريي اللي في هاد لي 25 اندستري ولا سيكتور اندستريال في امريكا كيشدو دي سالير اكبر دو فوا من بريطانيا. يعني مثلا كان واحد العامل بريطاني كيشد 500 مثلا 500 باوند 500 جنيه استرليني مثلا 500 باوند، فإن العامل الأمريكي راه كيشد أكثر من 1000 أكبر من 1000 كيشد أكبر من 1000 هاد الجنيه استرليني كبر منه. يعني كيشد يعني دو فوا كبر منه. دونك هذه الملاحظة الأولى. دونك هنا باش تكون واحد لافونتاج كومباراتيف باش تكون عندنا واحد لافونتاج كومباراتيف الفو باش تكون افونتاج كومباراتيف لامريكا، لان امريكا عندها سبق بالنسبه للسالير. باش تكون افونتاج كومباراتيف لامريكا خاص لا برودكتيفيتي ديال لي هاد 25 سيكتور هذا خاص تكون لا برودكتيفيتي ديال امريكا اكبر دو فوا من لا برودكتيفيتي ديال غراند بريطان. يعني خاصها تكون نفس هذا الشيء. يعني خاص لا برودكتيفيتي ديال يو اس اي على لا برودكتيفيتي ديال غراند بريطان خاصو يكون اكبر. يعني الانتاجيه ديال امريكا خاصها تكون دو فوا اكبر من الانتاجيه ديال غراند بريطان. هذا باش يكون عندنا هاد لافونتاج كومباراتيف باش تفيريفيا لينا لا تيوري دي زافونتاج كومباراتيف ديال دافيد ريكاردو. دونك هو دار ليتيد ديالو، دار ليتيد على 25 سيكتور. شنو لاحظ لينا بان في 20 سيكتور تلاحظ لنا بان 20 سيكتور عندنا لا برودكتيفيتي ديال يو اس على لا برودكتيفيتي ديال لا غراند بريطان اكبر من 2. يعني في الانتاجيه ديال امريكا سيبيريور دو فوا اكثر من الانتاجيه ديال غراند بريطان في 20 سيكتور. دونك اش كيبين لي هادشي؟ هادشي مونطري بان 20 سيكتور راه امريكا يو اس اي عندها افونتاج كومباراتيف في 20 سيكتور. يعني 80% من هاد لي سيكتور امريكا عندها افونتاج كومباراتيف على غراند بريطان. دونك sur 20 secteurs de 25 secteurs, on a la productivité du USA à la productivité de Grande-Bretagne supérieure de 2. Cela montre pour 80% secteur US exporte vers Grande-Bretagne le bien pour lequel la productivité totale du US à la productivité totale de Grande-Bretagne supérieure de 2. هو لاحظ بان في هاد لي 20 سيكتور
لاحظ لينا بان في هاد لي 24 سيكتور راه يو اس اي اكسبورت ا غراند بريطانيا. يعني في هاد 20 سيكتور اللي لا برودكتيفيتي ديال يو اس اي اكبر دو فوا من لا برودكتيفيتي ديال غران بريطانيا، في هاد 20 سيكتور هذا اللي بين لينا بان لا برودكتيفيتي ديال امريكا تكون اكبر من لا برودكتيفيتي ديال بريطانيا، بان هاد لي 20 سيكتور اللي هما 80% من هاد لي سيكتور هادو ان امريكا كتصدر هاد لي برودوي اللي كينتجوهم هاد لي سيكتور هادشي. دونك هادشي كيفيريفينا لا تيوري دي زافونتاج كومباراتيف ديال دافيد ريكاردو. هذا هو اول ايتود. ثاني كي ايتود هو اللي دارو بالاسا دار لينا واحد ليتود على 28 سيكتور اندستريال حتى هو في يو اس اي اي غراند بريطانيا. دونك شنو دار ليتود ديالو؟ دار الغولاسيون اونتر اش لا برودكتيفيتي اي لا ستركتور ديشونج، يعني الانتاجيه و ستركتور ديشونج. دونك شنو لاحظ بان في هاد 28 سيكتور امريكا عندهم برودكتيفيتي اكبر من بريطانيا، وفي هاد لي 20 سيكتور هاد 28 سيكتور امريكا كتصدر لبريطانيا. دونك هادشي كيبين لنا اش ان لا تيوري ديزافونتاج كومباراتيف ديال دافيد ريكاردو اي فيريفي. دونك هاد لو ديزوتيد ديال ماكدوغال اي بالاسا اش بيبينونا بان هذيك لا تيوري ديال دافيد ريكاردو اللي هي لا تيوري ديزافونتاج كومباراتيف اي فيريفي. هما داروا مقارنه بين لي سيكتور اندستريال في بريطانيا وفي امريكا. ماكدوغال لاحظ لينا بان لو طو دو سالير في امريكا اكبر دو فوا من لو طو دو سالير في بريطانيا، ولا برودكتيفيتي في امريكا اكبر من لا برودكتيفيتي في بريطانيا. ولاحظ بان في هاد لي سيكتور اللي لو طو دو سالير ديال امريكا اكبر من بريطانيا ولا برودكتيفيتي ديال امريكا اكبر من بريطانيا، 80% د هاد لي سيكتور هادو لاحظ لينا بان امريكا كتصدر لبريطانيا، يعني اكسبورت vers le Grand Bretagne. Et cela vérifie la théorie des avantages comparatifs. يعني الدولة اللي كيكون عندها لو كو دوبورتينيتي انفيريور هي اللي كتصدر للدولة الأخرى. أوسي بالاسا دار لينا واحد ليتود على 28 سيكتور بين أمريكا وبريطانيا، نفس الشيء قارنا بين لا برودكتيفيتي لو ستركتور دي شونج. تلقى أن أمريكا لا برودكتيفيتي ديالها أكبر من لا برودكتيفيتي ديال بريطانيا. وفي هاد لي بيان هادو هاد لي سيكتور ولا هاد لي زاندستري اللي أمريكا عندهم لا برودكتيفيتي أكثر من بريطانيا، دونك عندها افونتاج كومباراتيف، راه امريكا كتصدر لبريطانيا هاد لي برودوي هادو. دابا غنشوفوا اخر حاجه هما لي ليميت ديال دو لا تيوري دو ريكاردو. لي ليميت يعني هادوك العيوب ولا هادوك السلبيات ديال لا تيوري دو ريكاردو. من السلبيات ديال دافيد ريكاردو، اول حاجه ريكاردو دون سي تيوري il était subjectif, non pas objectif, car il pense qu'à l'intérêt de Grande-Bretagne, son pays. في لا تيوري دي زافونتاج كومباراتي دافيد ريكاردو ما كانش اوبجيكتيف، يعني ما كانش اوبجيكتيف مع راسو، يعني كان شويه سوبجيكتيف، لانه كان كيفكر غير في الانتيري ديال سون بيي. علاش؟ لانه بعباره اخرى بغى يقول لنا بان بريطانيا خصها تتخلى على الانتاج الفلاحي وتركز على الانتاج الصناعي، لان الانتاج الصناعي هو اللي مربح اكثر، هو اللي يقدر ان نخلي بريطانيا تسيطر على التجاره الدوليه. دونك هادشي هو يعني كيفكر هو في مصلحه بلادو هي الاولى. دار هاد لا تيوري بور سون بيي، ماشي دارها لا تيوري بور تو لي بيي دو موند، مي بور سون بيي، لانه بغى ان بريطانيا تخلى على الانتاج الفلاحي وتركز داكشي اللي كتضيع في الفلاحه تركز فيه على الصناعه، لان الصناعه تقدر تنافس بها في التجاره الدوليه. aussi il n'a pas expliqué l'existence d'un commerce intra-branche des produits identiques. Il a parlé seulement sur le commerce interbranche des produits différents. يعني دافيد ريكاردو في المقارنه ديالو على ضرب لو فان قارن لنا غير لي برودوي ديفيرون، يعني ما تكلمش، هو تكلم غير على الكوميرس انتر برونش. قلنا الكوميرس انتر برونش هو الكوميرس ديال لي برودوي ديفيرون، يعني لو فان لو ضرب.
ما تكلمش على الكوميرس انترا برونش. يعني هو بحال اللي قال لك ان الكوميرس انترا برونش ما كايناش. يعني بريطانيا خصها تتخصص في لو فان، او البرتغال، بريطانيا في لو دراب والبرتغال في لو فان. يعني ما كاينش الكوميرس انترا برونش، كاين غير كوميرس انتر برونش. يعني كل دوله خصها تنتج واحد البرودوي و برودوي ديفيرون دير به لي زيشانج اونتر دو بيي. دونك هو ما تكلمش على الكوميرس انتر برونش انترا برونش اللي كاينين في هذا الوقت ديالنا، اللي مسيطره على التجاره الدوليه. سمحوا لي طولت عليكم ليكسبليكاسيون شويه، ولكن انا حاولت اني نديطاي في هذا الشرح هذا باش تفهموا هاد لي تيوري اللي هي تري امبورطون. ان شاء الله غنكمل لكم ليكسبليكاسيون ديال الكور في لي فيديو بروشين ان شاء الله. كان معكم الاستاذ كريم من كونس، وعلى اللقاء في فيديو مقبل الله تعالى.